بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده ان شاء الله هشرح معاكم طريقه عمل جراب للموبايل سهل وبسيط لكل المبتدئات، ما فيهوش اي تعقيد. هنشتغل فيه بغرزه الحشو، وكمان هستخدم فيه خيط النول او خيط المكرميه زي ما انتم شايفين، اللي هو متوسط السمك، مش رفيع ومش تخين. والالوان طبعا ترجع لذوقكم. وهنستخدم معاه ابره رقم 4.5 مللي، وكمان ابرة التنظيف عشان ندخل الزرار، والمقص بتاعه، وطبعا الولاعة، لان انتوا عارفين ان الخيوط بتاعة المكرمية او النول لازم نقفل الحروف بتاعتها بالولاعة. وطبعا هنستخدم عندنا اي زرار او اي فص عندنا موجود، من اكسسوري، من توكة، من اي حاجة موجودة عندنا. بسم الله. اول حاجة طبعا هنبدأ نعملها، هشتغل مجموعة من السلاسل، وده طبعا بيرجع لحجم الموبايل او التاب اللي احنا حابين نعمل عليه المقاس. فاحنا بنعمل مجموعة من السلاسل على حسب المقاس اللي احنا شايفينه قدامنا للموبايل او للتاب او لاي شيء احنا حابين نعمله الجراب. وعلى الاساس دوت بنحدد عدد السلاسل بتاعتنا. وليكن انا هشتغل النهاردة ب 12 سلسلة. بسم الله. انا عملت دلوقتي عقدة البداية وهشتغل 12 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دول ال 12 سلسلة اللي انا هشتغل عليهم. هرتفع كمان سلسلة اللي هي ارتفاع غرزة الحشو، ودي هسيبها مش هشتغل فيها، وهروح اشتغل مباشرة في ال 12 سلسلة اللي قدامي بغرزة الحشو. 1 2 3 4 5. والجراب دوت المميز فيه ان احنا ممكن نعمله لون واحد او ممكن نعمله اكتر من لون، يعني بشكل مقلم، وممكن كمان نعمل منه اشكال، وهوريكم ان شاء الله في نهاية الفيديو هنعمل منه ايه. 6 7. وممكن تشتغلوه كمان بخيط القطن او بخيط الصوف. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وفي رقم 12 هشتغل فيها 3 مرات غرزة حشو. 1 2 3. اشتغلت 3 غرز حشو في نفس الغرزة بحيث يديني الدوران اللي احنا شايفينه ده. وهكمل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وفي رقم 11 هشتغل 2 غرزة حشو. 1 2، بحيث ان احنا نكمل التلاتة اللي في اخر غرزة. وهقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة حشو انا اشتغلتها. زي ما انتوا شايفين دلوقتي بقى معايا 3 غرز حشو في اول غرزة اشتغلتها، و3 غرز حشو في الغرزة اللي في الزاوية اللي قصادها على طول، وعندي 10 من الطرف ده و10 من الطرف ده، يعني معايا 26 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. هرتفع سلسلة وهشتغل على كل 26 غرز حشو ب26 غرزة حشو زيهم. خلاص مش هبدأ اعمل تزايد لان انا خلاص عايزة الجراب بتاعي يبدأ يقفل. بسم الله. ادي 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26. زي ما انتوا شايفين دي خلاص مش غرزة عندي، ده المكان اللي انا بقفل فيه فمش هشتغل فيه. احنا بنشتغل 26 غرزة ولازم نعد. كده هقفل بغرزة منزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها، وزي ما احنا شايفين خلاص الجراب بتاعنا بيبدأ يضم روحه ويقفل بالشكل ده. وبالطريقة دي برتفع سلسلة وبشتغل على الراوند بتاعي ب26 غرزة حشو. بكمل طبعا الطبقات حسب عدد السطور اللي انا محتاجاهم. دلوقتي انا معايا سطرين، المفروض ان انا معايا دلوقتي 4 الوان، عايزة اعمل 20 سطر. طول ارتفاع الجراب اللي عندي 20 سطر، فبالتالي انا هشتغل 5 من كل لون، 5 اسطر من كل لون. هكمل كمان 3 سطور بنفس الطريقة دي، ان انا بشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو، وبقفل بعد كده في اول غرزة حشو بتقابلني بغرزة منزلقة، وبرتفع بنفس الطريقة واكمل. هكمل 3 سطور وهرجع لكم نضيف اللون الجديد. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين خلاص خلصت ال5 سطور بتوعي، وزي ما انتم شايفين خلاص بدأ الجراب بتاعنا يبان شكله. في المرحلة دي هبدأ اضيف اللون الجديد. طبعا لو هتكملوا بلون واحد فهترتفعوا طبعا الارتفاع اللي انتم محتاجينه للجهاز اللي انتم بتعملوا له الجراب. دلوقتي عشان اضيف لون تاني بجيب الخيط الجديد بتاعي وبلف حلقة على الهوا بالشكل ده، وكمان هقفلها عقدة عشان نأكد ان الخيط ما يفكش مننا خالص، وهسحبها من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، هقص الخيط طبعا اللي مش هستخدمه خلاص، وزي ما اتفقنا بنقفل حرف الخيط دايما بالولاعة. علشان الحروف بتاعتنا ما تفكش والخيوط، لان هو الخيط ده مجدول من اكتر من فتلة بالشكل ده. بجيب الطرفين بتوع الخيط بتوعي بخليهم معايا في ظهر الشغل بحيث ان انا اشتغل عليهم، وهبدأ اشتغل ال26 غرزة حشو بتوعي بنفس الطريقة على السطر بتاعي زي اي سطر عادي. وطبعا انا ارتفعت السلسلة مش هرتفع تاني خلاص، لان الارتفاع اللي ارتفعناه نقفل بيه الرابطة بتاعتنا هي ارتفاع غرزة الحشو. 1 2، وزي ما انتم شايفين معايا طرفين الخيط، وكمان زيادة للتأكيد بعد ما بخفي الخيوط بالشكل ده بثبتها من الداخل بالشكل ده بحيث ان هي مش هتفك معايا خالص. وزي ما انتم شايفين الشكل نضيف من جوه ومن بره بالشكل ده. انا معايا خلاص غرزتين، هنكمل الراوند بتاعنا بشكل طبيعي. خلاص نكمل ال26 غرزة حشو، ولما اوصل للغرزة ال26 بقفل طبعا بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها في السطر. بكمل بكل لون 5 سطور ولغاية ما اوصل للسطر رقم 19، وهنكمل مع بعض السطر رقم 20 عشان نشوف هنكمل الجراب بتاعنا ازاي. طبعا هرتفع بقية السطور لغاية ما اوصل للسطر 19 بنفس الطريقة، غرزة حشو فوق كل غرزة حشو، وبقفل بمنزلقة في نهاية السطر وارتفع سلسلة واكمل السطور بتاعتي بنفس الطريقة. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وخلاص انا كده اشتغلت 19 سطر، وكمان ارتفعت للسطر ال20 عملت منه 20 غرزة حشو. وبعد ما وصلت للغرزة رقم 20
يعني انا اشتغلت الراوند بتاعي لغاية غرزة رقم 20. بعد كده هرتفع 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هروح للغرزة، بقية الغرز بتاعتي الغرزة 21، وهشتغل غرزة الحشو بتاعتي كده 21 22 23 24 25 26، وهقفل بمنزلقة في أول غرزة أنا ارتفعتها في السطر بتاعي كالعادة بالشكل ده. خلاص هقص الخيط بتاعي، وزي ما انتوا شايفين لو ملحقناش وقفلنا الخيط بالولاعة هيفك طبعا مننا. فلازم نثبت خيط المكرمية او خيط النول بالشكل ده علشان الخيوط ما تفكش مننا. بعد كده هخرج من الحلقة اللي عندي على الإبرة، وهبدأ أثبت الخيط بتاعي، هخفيه خلاص تحت السلاسل بتاعتي. ولما أخفيه خالص كمان تاني بعمله بالولاعة وبثبت حرفه داخل الجراب بتاعي. زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل الجراب بتاعنا. بنركب له طبعا اي زرار، اي زي ما اتفقنا ممكن نجيب اللي هي الخرزات دي، بتتباع طبعا في محلات الخيوط الخاصة بالكروشيه والتريكو. الشكل ده نحطه طبعا اي شكل احنا هنحدده او نشوفه مناسب لينا. وممكن كمان هو كده خلاص الجراب بتاعنا خلاص انتهى، ممكن كمان نعمل منه زي ما احنا شايفين جراب كيتي. انا خلاص اشتغلت الجراب زي ما انتم شايفين، اشتغلته باللون البينك واللون الابيض، وكمان بدأت اعمل عين من العيون، وهنكمل العين التانية دلوقتي مع بعض. اي خيط صوف عندك، خيط مكرمية، اي نوع من انواع الخيوط المتوفرة عندك، بسم الله. وزي ما اتفقنا نقدر نعمل منه اشكال كتير جدا، ممكن نعمل منه ميني ماوس، ممكن نعمل منه كيتي، ممكن نعمل منه الفراشات، ممكن نعمل ورود ونحطها على وش الجراب، ممكن نخليه سادة زي ما هو. فبالتالي هو سهل وبسيط ونقدر نشكله باكتر من شكل. هرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4. طبعا المفروض انا هشتغل على 3 وهتجاهل اللي هي الرابعة، لان الرابعة دي ارتفاع غرزة الحشو. وهبدأ اشتغل بغرزة الحشو، 1 2 3. وفي رقم 3 هشتغل كمان مرتين، 1 2. وهكمل بقية الغرز بتاعتي، 1. وفي رقم 2 هشتغل مرتين، 1 2. وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا عملتها بالشكل ده. قص الخيط وهخرج من الحلقة اللي على الإبرة، هخفي طرف الخيط طبعا عندي من الداخل بالشكل ده. هتديني عين كيتي. دلوقتي نعمل النوز او الانف بتاعتها. زي ما اتفقنا بنستخدم اي نوع خيط متوفر عندنا، وكل خيط حسب الابرة اللي تناسبه. يعني ده خيط اللي هو نول الفرنساوي، بستخدم معاه الابرة رقم 2 ملي. والخيط الصوف السميك اللي شفتوه دوت استخدمت نفس الابرة 4.5 ملي. وده طبعا يرجع لراحة ايديكي في الشغل. هقفل
نعمل دايرة سحرية بالشكل ده، وهدخل جواها وهعمل حلقة. اشتغل داخل الدايرة السحرية 6 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6. طرف الخيط طبعا الصغير بقفل سنتر او مركز الدايرة، وهقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعتها. لسه طبعا الدايرة بتاعتي صغيرة وانا عايزة اكبر حجم بقها او النوز بتاعتها. هو المفروض تقريبا انه بقها. نرتفع سلسلة وهشتغل طبعا تزايد فوق كل ال6 غرز اللي قدامي، يعني هشتغل 12 غرزة حشو فوق ال6 غرز، يعني هعمل تزايد على ال6 غرز اللي موجودين. هشتغل فوق كل واحدة مرتين، 1 2 دي اول واحدة، 3 طبعا باخد الخيط البداية بتاعي معايا تحت الغرز، 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هقفل بمنزلقة في اول غرزة انا ارتفعت بيها، ونشوف الحجم ده هيناسبنا ولا لا. بالشكل ده انا شايفة ان هو مظبوط معقول. هقص الخيط بتاعي واخرج من الحلقة بالشكل ده، وهخفي طبعا طرف الخيط اللي معايا. داخل السلسلة. وزي ما انتوا شايفين كل الخيوط اللي هي بتاعت النول بستخدم معاها الولاعة بالخيط العادي طبعا، بالخيط اي خيط او الخيط اللي اشتغلنا بيه. هثبت طبعا بإبرة التنظيف، هحط الزرار بتاع الجراب الاول، وهثبت العيون بتاعت كيتي وكمان النوز، وهرجع لكم. رجعت لكم تاني. زي ما انتوا شايفين خلاص انا ركبت الزرار بتاع الجراب الاول زي ما احنا شايفينه بالشكل ده. بيكون ده شكل الجراب معانا، سهل وبسيط. وممكن كمان لو مش عايزين تستخدموا خيط المكرمية او خيط النول، استخدموا الخيوط الصوف اللي عندكم. بقايا الخيوط كمان ممكن تعملوا اكتر من تدريجة للون. وزي ما انتوا شايفين كمان كيتي ركبت العيون وركبت كمان بقها. في المرحلة دي هنعمل رموش كيتي بالشكل ده. هاجي من هنا المنطقة دي وهروح للطرف التاني بالشكل ده. تاني مرة، ومن نفس المكان هروح بالشكل ده. وبنعمل رموش كيتي زي ما احنا شايفين. هكمل طبعا الطرف التاني وهرجع لكم. كده خلاص اكون خلصت رموش كيتي كلها بالشكل ده.
زي ما انتم شايفين الجراب من جوه بيكون ده شكله. وطبعا زي ما اتفقنا اي زرار، لو عندنا حاجات متوفرة مفيش مشكلة، ما عندناش بنشتري بردك الحاجات اللي بتتباع في محلات الخيوط زي ما اتفقنا بالشكل ده. كان جراب بتاعنا النهاردة وفكرتنا النهاردة فكرة بسيطة جدا وسهلة للمبتدئات، اشتغلناها بغرزة الحشو، اسهل الغرز الموجودة عندنا في الكروشيه بطريقة سهلة وبسيطة وبالاعداد طبعا اللي تناسبنا، سواء حابين تعملوه للتاب، حابين تعملوه للموبايل، لاي جراب، اي حاجة انتوا حابينها. فكرتنا النهاردة كانت فكرة سهلة بسيطة، عملنا منها هيلو كيتي، وعملنا كمان الجراب السهل البسيط اللي هو يعتبر مقلم، ممكن نعمله كمان سادة، ممكن نضيف اشكال جديدة، وان شاء الله في حلقات تانية هعمل لكم منه بردك اشكال تانية. اتمنى النهاردة فكرتي تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.